السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، فرحانين ناشطين وما ناقصكم حتى شي خير. فيديو جديد، نبداو كيف العادة بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. قبل ما نبداو الفيديو ديالنا بغيتكم كاملين تهزوا يديكم وتدعوا ليا مع الصديقة ديالي ابتسام من اسبانيا، دعوا معها البنات بالشفاء ويخلي لها ربي صحيحتها. المهم كتمر واحد الظروف وعيانه، فبغيتكم كاملين تدعيو معها لان دعوه 40 غريب مستجابة، الله يجعلها لكم في الميزان المقبول، ما تنساوهاش من الدعاء. صباح النور، صباح الورد. عاد فاق البنات يوسف، انا يلا حليت لكم السرجم. ايوا اختي هو يتواجد. صباح الخير. فين ماما؟ فين ماما؟ فين ماما؟ بح مشات. فين ماما؟ المهم البنات انا راه غزلان كانت نط بكري، مشات خرجت عندها كشي شغالات في المقاطعة كتصاوب على حساب la carte ديالها، مشات ليها. ايوا وخلات معايا يوسف. انا بصراحة صيفط الدراري الصباح، درت لهم ايه حليبه بالشكلاط وطرف هكا ديال واحد وليش كيقولوا الكاطو اللي كنت درت داك النهار، درت لهم هكا طريف طريف. ايوا اختي جيت باش نوجد الفطور ويفيق ليا قليليش. شوفوا شوفوا يا اختي من كيطلع. يلا تجبد تجبد، دير جيلا نعاونك، دير نيني حبيبه، نيني مامي، يا طلعي نيني. اجي ها هو يا اختي نيني، نكسلو شي شوية. كسل كسل تكسل تكسل كسل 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 كسل. صباح الخير. المهم البنات غنعطيه دابا يفطر، ندير له شنو ندير لك؟ شنو تفطر؟ شنو تفطر؟ انا نعطيها البنات دابا يفطر. ايوا على ما تجي غزلان عاد نوجدو الفطير انا وياه. جي اختي على بونويف بونويف ما شاء الله. يلا البنات هانتوما معانا. وهنايا البنات صوبت رضاعه لهكا ليوسف، درت له الحليب مع دابا نايض مبوق، قلت ما غيبغيش ياكل شي حاجة، غنعطيه الرضاعة هي الاولى وديك الساعة من بعد ياكل شي حاجة. راكم عارفين الولاد الصغار كتنوضي وتعطيه الفطور ما كيبغيوش. صافي عطيتو هكا فطار وجمعت البنات الدار شوية. ايوا صافي ودزت هنايا باش غادي نوجد الفطور. صافي كانت غزلان جات. دابا تبان معكم البنات الفيديو تا صاوبت كسكسو وداك الشيء، مع كنسى مع التصوير وهضرات معكم هكا شي شوية. انا عارفاكم كتبغيو غزلان، عرفتي البارح حطات فاش حطات الفيديو ودخلت الكومونتيرات قالت لي وانت يا اختي كيتك كيشكروني غير انا وانتي نساو. قلت لها ويا يا اختي شوفي نهار كتباني معايا في الفيديو تيضربوا عليا ما تيعقلوش عليا، وانا اللي تنضرب معاهم تماره وربع سنين وانا نوض نصور. واخا فيكم يا اختي قولي وليتو باغيين غير غزلان وانا لا. ايوا المهم البنات غير كنضحكوا والله الا كيعجبها الحال كتفرح. قالت لي يا كيبغيوني، قلت لها ايوا ها انت ما تساليهمش، ايوا الله يخطيكم الله يكبر بكم كيف ما كتكبروا بينا. صافي هنا البنات غادي نعمر هكا واحد البراد ديال اتاي، درتو بلقامه. بصراحة جبت الشيبة ونسيت ودرت لقامه، حيت الطبيبة منعات عليا فاش كنت مشيت دوزت، منعات عليا بصراحة لقامه، معلقات ليا المعدة منفوخه. قالت لي شوفي المعدة 4 ديال الحوايج غادي تقضي، زعما غادي تحيديهم غيقضي لك على داك الحريقه ديال المعدة. قلت لها شنو هما؟ قالت لي لقامه، اتاي بلقامه والحار والحامض وداكشي ديال المقليات كاع داكشي اللي كيتقلى في الزيت. قالت لي حيدي هاد 4 غتكوني بخير وعلى خير. وصافي قلت ما غنعاودش ندير لقامه نهائيا، غنبقى نشرب غير الشيبة. ونيت دابا البرد الوقيته ديال الشيبة هي لقامه بصراحة كتجي بنينه، ولكن راه كتهلك البنات المعدة. ايوا صافي راكم عارفين حنا غاديين وتنكبروا في العمر والانسان خصو يتكايس، عرفتي المعدة كتبقى تعطيها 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 صافي حتى كترشى ما كيبقى فيها ما يتلبق. وصافي قلت غادي نقطع الحار نحيد عليا هادشي د الحامض والقلي. المهم مرة ما غنحيدوش في خطره لقاش راه ما يمكنش. ايوا هذا ما كان. صافي البنات عمرت براد ديال اتاي، هنايا درت البيض في هاد الطويجنات. الصراحة هاد البيض خصو يا اختي غير الخليع، عرفتي انا كنحماق على الخليع، تيعجبني الخليع صراحة. كنبغي نشري معنا برا وكنخاف ما يصدق لياش، ولكن جارتي قالت لي خداتهم مرجان، قالت لي زعما زوين ان شاء الله. دابا نمشي هكا ناخذ شي بواطه ونجربها. ايوا صافي لالا حطيت هنا البراد داتاي وحطيت البيضات صافي، وهنا الباكيط. عرفتو هنا يشوفوا الاضاءة غتبان لكم بيضة، عرفتي قصت التليفون وما رديتش البال وداير ليا واحد الفلاش ما عرفتش كيقولوا له، عرفتي ورجعت الشاشة بيضة. ما اختي غير قبلوا عليا، ديما كنصور لكم زوين. عقبه يا اختي لشي ايفون. الصراحة خصني شي ايفون للتصوير. ايوا ان شاء الله، علاش لا، كلشي قريب عند الله. قالك اللي تمنى يتسنى. هذا ما كان البنات. صافي هنايا حطينا الطبيله ديال الفطور يا اختي وجلسنا وتجمعنا وضحكنا ومشطنا. عرفتي باش كتفطروا معطلين كيدوز لكم الفطور زوين، ماشي بحال كتنوضي في الصباح مقدوفه. صافي خليت غزال هنا تكلفات بالماعن، عمراتهم في la vaisselle. وكما قلت لكم الدار انا راني جماعتها قبل ما ندير هكا الفطور، مع كان باقي ليا الوقت، وفاش كانت غزلان خارجه جمعتها. وهذا البيت هذا اللي بقى لي، هذا البيت نعست فيه غزلان وشنو سميتو يوسف. هنا راه فاش خرجت كنضحك، عرفتي غزلان طاحت زلقات ومشيت هزيتها، عرفتي كنموت عليها بالضحك. قطرات الماء مع هاد الزليج اللي عندي انا كيزلق الا تقاس بالماء. ايوا طاحت مسكينه تفرشخات. قلت لها انا ضروري اختي اللي جا عندي للدار يدير الباروك. عرفتي اللي جا عندي كيطيح، ما كاينش اللي ما طاحش، باقي ليا غير واحد الجوج بلا ما نسميوهم هما اللي مازال ما طاحوش عندي في الدار. طاحت ماما، طاح بابا، طاح اسماعيل، طاحت غزلان، كلشي تفرشخ هنا. والله الا كيقتلوني بالضحك. الزليج بصراحة صعيب، الانسان خصو يرد بالو. صافي كما قلت لكم نجمع هاد البلاصة حيت انا نعست نعس يوسف ناري كتمشي لي السمية ديال ولد غزلان، نعست هي وياه هنايا. راكم عارفين هذا هو البيت عندي ديال الكلاس وبيت الضيف وكلشي. الدراري نعسوا في بيتهم، انا واسماعيل في بيتنا. ايوا الصالون ما يمكنلاش تنعس فيه مفرع، يعني اللي ناض هكا شي واحد بالليل يدوز عليها انا بعدا كترد عليها الباب، والبيت صغيرة مجموع. ايوا صافي نعسو هنايا. والكتيكيت كما قلت لكم عاد فاق. شحال هادي ما صورت لكم رصاو اللي كتهرني، شحال هادي ما صورت لكم هاد البيت هذا، غادي تكونوا توحشتوه صراحة. انا ما نعرفت، وليت حاطه غير على الكوزينة وعلى الصالون وهذا وعلى بيت الدراري. هذا هملتو مع ما بقيناش كناكلو فيه، بحال تقولوا ما بقاش رصا ادم تتهرني، بحال تقولوا ما بقاش زعما كي يترول لينا. صافي اختي وليت كناكل في الكوزينة. هنا ان شاء الله البنات اولا ندير شي زريبيه، واخيرا هداني الله. ولكن عرفتي شكون قنعتني به؟ قنعتني فوزيه، فوزيه صاحبتي من قناة عالم ام رودينا، قالت لي وراتهم لي في التصاور، قالت لي زكية كاين واحد الزريبيات anti-tache، كما كاينين طلامط anti-tache كاينين الزربيات anti-tache. عطات لي النمرة السيد كيتصبنوا في الماكينة كيتمسحوا، قلت ان شاء الله دابا يسهل الله ناخذهم. هنا البنات دخلت الكوزينة غادي نصب كسكسو. بزاف اللي كيكتبوا لي في الكومونتيرات زكية عمرك بارطاجيتي معنا، بغينا الطريقة ديالك د كسكسو. انا اختي غنوريك طريقتي البسيطة والمتواضعه. خديت هنا اختي كوكو، درت فيها جوج بصيلات كبار، قطعتهم على شكل شرائح طوال. درت اللحم، انا كسكسو تنديرو باللحم ما تنديروش بالدجاج. درت شوية ديال الملحة، معلقه كبيرة ديال سكينجبير، نص معلقه كبيرة ديال الخرقوم، نص معلقه كبيرة ديال الابزار، شوية الزيت البلدية، وشوية ديال الزيت الرومية، ومعلقة صغيرة عامرة مزيان ديال السمن. ودرت اختي ربع كاس ديال الماء، وغادي نحركو ونغطيه بالغطايه، كنقص عليه البوطه وكنخليه يتقلى على خاطر خاطرو. المهم انا غنوريكم الطريقة حيت كل الطريقة ديالها. بحال دابا كاينه اللي كدير مطيشه والربيع في الاول، انا لا ما كنديروش. المهم انا غنشارك معكم طريقتي، وكما قلت لكم زعما كاين طرق بزاف. المهم خليتها البنات ديك الكوكوط كتقلى، ودزت هنايا باش غادي نصاوب الكسكسو. انا بصراحة كنستعمل كسكسو داري ولا الاتقان، ما تيتعجنوا لي ما حتى شي حاجة. هنا خديت هاد الباكيه فيها كيلو، نقولوا تقريبا درت واحد كيلو لارب. فاش كنكون غير انا واسماعيل والدراري كندير غير نص كيلو، ولكن دابا كاينه معنا غزلان ويوسف درت كيلو لارب. ما كندهنو لا بزيت لا حتى حاجة، ما كيتعجن لي ما والو. كنرش عليه الماء، كنفزقو مزيان في الاول وكنخليه كيتشرب، كنخليه حتى كيشرب وكينشف ليا، عاد تندوز نفورو. كندير له انا غير جوج فورات. خليته البنات كيشرب، ودزت هنايا الكوكوط تقلات ليا ديك البصيله وديك المريقه اختارت. دابا غادي ندوز غادي نرمي عليه الحمص. كندير هكا الكمية اللي غادي تكفيني في الحمص. انا غيبان لكم كثرت حيت كنبغيو حنايا الحمص، وكنمرق بالماء طايب وغادي نسد على الكوكوط. هادشي انا اللي كندير في الاول. لاحظتوا ما درتش الربيع ما درتش مطيشه. المهم هذه الطريقة ديالي وكيجي كسكسو غزال. سديت على اللحم تقريبا كنخليه واحد الساعة لارب كيطيب ليا. عاد ديك الساعة نوريكم في المرحلة الثانية اشنو كندير. صافي. هنايا البنات دزت غادي نقي ديك الخضيره. المهم جبت خيزو. انا واخا كتكون عندي الخضرة في الثلاجة مع اسماعيل كيتقدى لي الحد وما كتعجبنيش فاش كتبقى حتى الجمعه، ضروري كنخرج كنجيب التخليطه، كنبقى كنعبر بيدي، كنجيب خيزو، تنجيب القرعة خضراء، قرعه حمراء، مكور، المزاود. المهم تنتبنن على داك السكسو الخضراء جديده. ما تنديرش البنات اللفت، ما تياكلوه لياش، فهمتوا؟ غير كنضيعو ما فهمتوا. المهم ما كنديروش وصافي، وما كنبغيش نضيعو زعما هكا نديرو ونلوحوه صافي. نقيت الخضيره ديالي خليتها تما في داك البانيو في الماء. وهنايا دزت البنات الكسكسو من بعد ما شرب ليا مزيان صافي، كنبقى هكا كنفتلو بيدي باش كيتحيدوا دوك الكرات اللي كيكونوا تجمعوا. وتما راه البرمة حتى كتبدا كتغلي وكنديروها البنات كيفور، كتبقى طلع فيه داك البخار، كنحسب له 15 دقيقة. غير كدوز ديك 15 دقيقة كنحيدو كنخويه في القصعه وكنفككو هكا بشي فرشيطه ولا بمغرفه، وكنرش عليه الماء مزيان وكنخليه حتى كيشرب. فاش كيشرب كنرش عليه مليحة وشوية ديال الزيت وكنردو يفور الفوره الثانية. فاش كنديرو الفوره الثانية كيبقى يطلع فيه البخار، كنحسب له عاوتاني 15 دقيقة وكنحيدو. ها كسكسو واجد، ما كيجي لا معجن لا حتى حاجة. انا ما شاركتش معكم الفورات بالتفصيل لان كلشي كيعرف يفور. المهم بالنسبة للمبتدئات عطيتكم الطريقة انا اللي كندير. صافي انا درتو كما قلت لكم البنات في الكسكاس باش غادي يفور الفوره الاولى. وهنايا البنات راه كنت حيدته وكيشرب باش غادي ندير له الفوره الثانية. حليت هنا البنات على الكوكوط اللحيمه صافي راه دخلها الطياب. دابا هنايا زدت جوج مطيشات محكوكين، درت جوج باش كتجي ديك المريقه حمراء وخاتره وملبيه. حكيت جوج مطيشات صافي وكنرمي الخضيره ديالي. انا كنرميها كاملة، كطيب لي كاملة في دقه واحدة، ما كاينه زعما شي حاجة كطيب وشي حاجة ما كطيبش، لا. كنرمي خيزو، كنرمي المكور، القرعة غير خيزو كنديرو لتحت، قرعه خضراء، قرعه حمراء، وكنزيد هنايا قبيطه ديال القزبر والمعدنوس، وكندير البطاطا من الفوق مزيوده ديال الحار، وكنسد عليها تقريبا واحد 15 ديال دقيقة صافي. كتوجد ليا المريقه ديالي. المهم تنسقي ونوريكم قصيعه. ايوا صافي البنات، ها هي الغديوه وجدات القصيعه. هانتوما انا عرفتي في خبر كاع ما عندي مع الحطان د كسكسو. لا لا جد زوينة. بصح كي جاك؟ جا غزال فن. السلام البنات الحبيبات الغزالات التتبعات الغاليات المهمات، كي درتو لاباس عليكم؟ كلشي مزيان، جمعتكم مباركة وطيبة بالصحة والهنا وطول العمر ان شاء الله يا ربي. وهانتوما يا البنات هاد القصيعه درتها كبيرة شحال هادي ما ديري. حنا غادي نمشيو نتغداو سلام على رسول الله. يلا جيبي. هانت كي دايرة ربي الرويحه. والرويحه رائعة وصراحة. الدراري راه جالسين كيتسناو. ماما شوفي اش دار له. حنا رجعنا معاكم، تغدينا وسالينا. شوفوا لي اختي الحداقه د غزلان. هانتوما اختي كدلعني ياك غزلان. قلت لهم شوفوا غزلان كدلعني. ايوا قلت لها اختي تشهيت الملوي معمر بالشحمه. مع فاش كنا البنات كنت جالسة عند عيالات الويسي، دارتو مرات لوسي سناء وجهها تبارك الله ما شاء الله غزال. ها انتم مورق على مزينات وخشبش. لا لا زوين. قلت لكم دارتو مرات لوسي سناء غزال، ومع كل واحد كلا وحده ديالو عرفتي، وما شبعناش منه، عجبنا بديك البنه اللي فيه. ايوا قلت لها الغزلان، قالت لي لا حوشك انا نصاوبولك. ايوا نضنا البنات عجناه درناه في العجانه وضربات له توريقه. ايوا دابا باش عمرتيها غزلان غير البصله بصيله وفليفله وشي شوية د الشحمه محكوكه، درنا غير شي، ما درناش بزاف على حساب اللي بصح على حساب المعدة ومعدنوس. ايوا ونعمرو معاه شي بريريد اتاي بالشيبه. انت قربي المشاهدين ما خالتش حبيبتي على مزينات. وشوفوا تبارك الله البنات ما كيطرطقش، لا حيت كندير دارت له واحد العمارة. دابا انا كنت كنشر الحوايج داكشي ما صورت لكم، دارت له واحد الطريقة كتورقي هكا وتردي هذيك هكا. ايوا عاد عمرتي الوسط وكتعمري هنايا عاد تردي هكا. والله طريقه زوينة. ايوا صافي البنات لا لا راه كيتما داكشي اختي غزال. يوسف راه دينا هنا نعسنا. ما عرفتش نعس ولا مشى لشي كهف. غنمشي نشوفو غير نهبط باش ما يبانلكش. يوسف ما عرفت فين هو. لا في بيتي ما كاينش. تكلموا الاخ يوسف المشاهد. هاي شوفوا فين كيطلوا. يوسف اش كدير تما وسروالك هابط؟ ويدي ويدي اش كدير يا بخوشه؟ اش كدير؟ شوفوا فين طالع، شوف شوف. حبيبه حبيبه حبيبه. اش كدير تما؟ اش كدير؟ عرفتي عطاتو الرضاعة وقالك مشى ينعس. نعس مرض. هذا كيكون رمى لي رضاعه كيمشي. اويلي. قسما بالله. طفي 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 باش. هيا ها عندك الزهر. هادشي كنقلبو صحابنا واش رماها. ها هي عندك الزهر، ها رضا. ايوا صافي اجي كملي اختي مسيمنات لا تحرقوا. انا البنات كنشر الحوايج راه مازال ما كملتهمش، عرفتو مع الجو مغيم وقيلا غطيح الشتا. قلت لها مصاب يا ربي بغينا الشتا ولكن غير نشفوا ليا بعدا الحوايج وديك الساعة طيح. هانتوما راه نشرتهم هنايا. ايوا صافي هذا ما كان البنات، ان شاء الله نساليو ونعمرو بريداتي. هنايا سالات غزلان صافي وعمرنا واحد البريداتي. ايوا جلسنا البنات درنا ال goûter صافي. هنايا غادي نسالي معكم الفيديو بسلامه.